أعزائي المشاهدين، حضرات المستمعين، النهاردة جبنا لكم واحدة ست كانت بتطلع على التيك توك تصور فيديوهات بتليفون أرضي، وفجأة عملت فيديوهات بالتليفون الأرضي ده واتشهرت واشترت برو ماكس ايفون 17. فلما اشترت الايفون الفلوس كتحتها كتح، وطلبت الطلاق من جوزها الفقير عشان هي بقي معاها ايفون برو ماكس وهو لسه معاه اندرويد. وقالت انا ما اعيشش مع واحد فقير زيك، انا بقيت غنية خلاص، اتشهرت على التيك توك وعملت فلوس التيك توك ولازم اروح لواحد غني زيي. تعالوا نشوف ام خالد عملت ايه في جوزها ابو خالد. كلنا عارفين اللي عملت، يعني دي مسحت بيه بلاط السيراميك والاسفلت. إيه، يلا بينا نشوف ام خالد عملت ايه تاني. اسفه ان انا اولا هدوشكم شويه، بس معلش استحملوني لما الاقي حد بيشوه صورتي. انت دوشانه على طول، انا كل ما افتح التيك توك القاك انت في وشي، مفيش الا انت بس اللي تعبانه قدام الناس، يبقى من حقي ان انا اطلع وارد وادافع عن نفسي. انا لما طلعت قلت ان الشخص اللي في حياتي دلوقتي عوض ليا وعوض للاولاد، هنا كان في نيتي ان هو حنين على الاولاد وعرف يتعامل معاهم وبيحب الاولاد والاولاد بيحبوه. قيس فجأة اتفاجئ ان طليقي منزل فيديو بيقول فيه ان انا ابوهم وانا العوض. طب انت دخلت جوه نيتي؟ ما دخلتش جوه نيتي. ما هو هيخش جوه نية؟ هو في حد بيخش جوه حد؟ خش في عيب بخش. هو في حد بيخش جوه نية حد؟ هو انت قلتي دلوقتي هو العوض، ما فيش عوض للاولاد الا ابوهم، وانت خدتيهم من ابوهم. انت خدتيهم من ابوهم وسبتي جوزك وفضلت تبرمي على حل شعرك وتبرمي انت وعيالك. العوض طبعا للعيال ابوهم مش جوز امهم ابدا. ووقف لي ليه على الواحده وحاططني ليه في دماغك؟ انا متخطياك بقالي ياما قوي، وبشوف حاجات كتير ياما قوي ما بتعجبنيش وما طلعتش رديت عليها في الفتره الاخيره. يعني انت جبت واحد دخلته المطبخ طلع يا حباب قلب ام خالد وسكت. هو مش حاطط في دماغه، انت اللي حطاه في دماغك. انت قلتي ده عوض ليا وما سكتيش، قلتي عوض ليا والاولادي، ما كنتيش قلت الكلمه التانية دي، فبالتالي هو طلع رد لان دول عياله كمان. فالمفروض انت ما كنتيش قلت الكلمه دي عشان هو ما كانش يطلع يرد عليها. يوم في يوم مفيش تطلع تلقح عليا وساكته. وبالفيديوهات اهو، لسه ده كان امبارح هو منزله، انا لما اعرف ان هي ارتبطت منزل فيديو مع خالد اهو، داخل معلق لنفسه في اول كومنت كاتب فيه خالد زعلان جدا وعامل حاطط قلب مكسور. يعني خالد زعلان جدا مثلا عشان انا خدت خطوه ان انا هتجوز ولا ايه؟ مش فاهمه. بتسخن، عايز تسخن الناس عليا، عايز تشوه سمعتي. طب هو ما عملش ولا حاجه من دول، انت بقى اللي بتالف من دماغك الكلام. حواديتك وحواراتك لمي نفسك يا ام خالد، لمي نفسك. حرام كلام الحريم وحوارات الحريم الكياد، لمي نفسك يا ام خالد. ما عملش ولا قالش اي حاجه، هو الراجل هو منزل وكاتب خالد زعلان. خالد زعلان، ما هو اصلا خالد زعلان فعلا في الفيديو، لان امه اللي هي ام خالد دي قالت له كل علمته يكره ابوه. تربيه الحريم بدات تظهر، تربيه المراه بدات تظهر على خالد. انت كرهت خالد في ابوه وقعدت تقولي له ابوك ده وحش وابعد منه والكلام ده اللي بتقوله الحريم لما بتطلق يعني لعياله. فانت عملت كده عشان هو فعلا كان زعلان في الفيديو. ليه يا حبيبي بتعمل كده؟ ده انت الناس بتقعد تقول لي انت ما بتتضايقيش لما هي لما هو بيقلدك. قسما بالله ما بتضايق، فيديوهاتي كوبي بيست عندك ما بتضايقش، كلامي كوبي بيست عندك ما بتضايقش، ولا اتضايقت ولا هتضايق. بالعكس بقول ربنا يوفقه ويسعده في حياته الجايه ويعوضه بالاحسن. اتخطى زي ما انا ما اتخطيت وسيبني في حالي واعتقني لوجه. وحياة النعمة كذاب، واقسم بالعشرة دول كذابة وهتموت من الغيظ مولعة. هي دلوقتي شرارة قايدة دلوقتي من جوا، ده هي من بالعاني بتقول كده عشان خاطر الفيديو. الله، يعني انا بقول لك اهو اعتقني لوجه الله. يعني انا بجد مش فاهمه انت بتعمل كده ليه. مكلماك بالليل عشان انت ما كلمتنيش عشان تشوف خالد واقول لك تعالى خرج الولد، وما يطلع عليا صباح لو انا بكذب في حرف. دايما بقول له
قرب من الاولاد، خلي الاولاد تحبك اكتر. خالد دلوقتي بقى بيفهم، وامسك خالد اقول له يا خالد لازم تشوف ابوك، لان ساعات بيبقى مش عايز ان هو ينزل يشوفه، لا لازم تنزل تشوفه، ابوك ده احسن اب في الدنيا، لازم تبر بيه ده. واقسم بالله كداب، اقسم بالله الله ما يطلع عليها صباح نفس الصباح اللي هي حلفت بيه من شوي. الواد خالد طلع في فيديو مع ابوه كاره ابوه جدا، اتغير الواد، اتغير كانه مش ابوه، كانه طالع مع واحد خاطف، كانه طالع مع واحد غريب. ونفس الكلام الواد الثاني اللي هو ريان. تربية الحريم بدأت تظهر. الحق يا ابو خالد عيالك من ام خالد. الست دي انا كنت فاكرها ست كوميدية وبتاعت فيديوهات ضحك وكنت اتفرج عليها وبتابعها، لقيت المتابعة طلعت ست كياد. اوعى تآمن لست يا ابو خالد، الحق نفسك يا ولدي. ايه ده؟ ايه اللي ظهر ده يا ام خالد؟ باباك ده انت لازم مش عارف ايه، ده انت ايه، وهو كذلك الامر. ابقى لسه قافله معاك المكالمه بالليل الصبح الاقيك عامل عليا، ما يعديش 24 ساعه الاقيك عامل عليا فيديو طالع تسخن الناس عليا وتشوه صورتي وتقلق. بتعمل كده ليه؟ اتخطى زي ما انا ما اتخطيت. هي بصراحة يعني بصراحة صورتك اتشوهت لوحدها اصلا. كلنا كنا نحب ام خالد، ام خالد الكوميديا الضحك الهزار، وابنها خالد. فجأة لقينا ام خالد الطيبة الحلوة العسولة بتاعت الضحك والهزار والفرفشة طالبة الطلاق من جوزها عشان خاطر هي مسكت فلوس، وهو يا عيني راجل موظف وغلبان وبيشتغل، وهي غنية وثرية بجد عشان الفلوس اتغيرت. اخ انك كيدهن عظيم. ده انتوا بتنكروا، ده انت بياعة، ده انت ناكرة. جميل جوزك اللي خدك وانت فقيرة، ولما اغناك الله انكرت فضل جوزك عليك. فبدأنا بعد كده كلنا نكره ام خالد. فانت هو ما بيفضحكيش ولا بيشوه صورتك اتشوهت لوحدها. يعني انت خسرت الناس كلها، انت الناس كلها بدأت تكرهك. مفيش حد بيحبك الا اللي مش عاقل. يعني الناس اللي مش عاقلة واللي مش واعية بس هي اللي بتحبك دلوقتي. وانا برضو برغم كل اللي انت بتعمله يا محمد، انا والله انا مسامحاك وبتمنى لك الخير والسعادة والتوفيق وراحة البال والصحة وكل حاجة حلوة في الدنيا. ويا رب يا رب يا رب بحق الصباح الجديد تلاقي حاجة غير ام خالد ومحتوى غير ام خالد تطلع تتكلم فيه. بس انت الريتش جنك، لان انت لما بتطلع تعمل فيديوهات لوحدك، ولو دخلتوا على صفحته شفتوا الكلام اللي انا بقوله، لو دخلتوا على صفحته الفيديوهات اللي هو بيعملها لوحده ما بيذكرش فيها ام خالد، هو ما بتجيبش فيو، لكن هو خلاص عرف السكه. هطلع اتكلم عن مشاكلنا الخاصه، يطلع يتكلم عن مشاكلنا الخاصه هتجيب فيو، هطلع القح عليها هتجيب فيو. وخشوا على صفحته وشوفوا هو بقاله فتره كبيره حاططني في دماغه ازاي. هو حضرتك الفيديوهات والريتش والكلام ده انت اول واحده نزلتي اعلان طلاقك، انت اللي نزلتي انك اتطلقتي. ما هو ما نزلش اي حاجه عن الطلاق ولا الجواز ولا الكلام ده. لما انت اللي نزلتي يوم ما اتطلقتي، انت اللي نزلتي، ولما انفصلتي هو ما نزلش اي حاجه. وانت اول ما نتكلم عن الطلاق يعني انت اللي بدأت، هو ما تكلم، انت اللي بتتكلم وانت اللي بتنشر وانت اللي بتقولي. بالذات الفتره دي من ساعه ما اعلنت ان انا هتجوز وهتخطب، وهو لا على حامي ولا على بارد. هو خلاص هطلع اتكلم عن مشكلة تخصنا هجيب ريتش، هطلع القح عليها هجيب ريتش، لان هو بيطلع لوحده ما بيجيبش ريتش. بس ده غلط، ما تخليش الريتش يجنك، اعمل خاطر للولدين، يعني اعمل خاطر للولد وتخطى زي ما انا ما اتخطيت. وربنا يا عم يوفقك ويسعدك بالاحسن. ويا رب يا رب بحق الصباح الجديد تلاقي حاجة غير ام خالد تتلهي فيها وغير محتوى ام خالد. يا صباح الفل. هو ايه اللي هيلهي راجل بست؟ يعني هو الراجل اصلا مش فاضل شغله والمعيشته والدنيا دي، هيتلهي بيكي انتي؟ هو تلاقي ابو خالد طبعا دلوقتي في ايوه قلبه محروق انها سابته عشان هو فقير وهي اغتنت فطلبت منه الطلاق لما اغتنت والكلام ده. بس هو برضو مش هيتلهي بيكي. يعني انتي مع عياله قاعدين معاكي، عياله اللي هي روح الاب عياله قاعدين معاكي. فانتي ما تسويش ولا حاجة اصلا، لان بنتي على حقيقتك،
الحقيقة بتاعتك الماديات. فهو رمى طوبتك اصلا، ولا تشغلوش ولا تشغل لنا احنا كمان. انا عن نفسي كنت متابعها، دلوقتي ما متابعهاش ولا بتفرجش عليها ولا بطيقها والله. حمد، انا مش هقول غير ان هو عوض ربنا ليا بجد، انا والاولاد عوض ربنا ليا. السلام عليكم. مبدئيا انا اول واحد ببارك لك واول واحد افرح لك من قلبي، بس عندي تعليق صغير. العوض اولا للاولاد ربنا ثم ابوهم. هو عوض ربنا ليك انت مش للاولاد، دي نقطة مهمة جدا. يعني هو عوض ربنا ليكي انت مش للاولاد زي ما انت قلتي. شكرا. والله يا راجل محترم، خير الكلام ما قل ودال، مش زي الحريم اللتاتة. شفت الفيديو بتاعه 10 ثواني قال فيهم كلمتين، عوض الاولاد ربنا وابوهم، بس كده. مش خدت 5 دقايق هي تتكلم. الستات لا تآمن للستات، لا تخلي الفلوس تشتغل، لا تخلي الستات تشتغل، لا تخلي الستات تطلع على التيك توك تمسك فلوس التيك توك، لا تخلوهم تختنوا. الست بس تمسك فلوس وتدوس على كل ما تمسك فلوس اكتر، كل ما هتدوس على راجلها اكتر وتبعد عنه اكتر. اوعى تخليهم يشتغلوا يتوظفوا يمسكوا فلوس، ولا تديهم فلوس، ولا تخليهم يطلعوا على التيك توك بالذات، لان البت على ما طلعت على التيك توك وهزت وبجنت خلاص عملت الفلوس هتبعد. فابعدوا عنهم، لا تآمنوا للستات. خد البت المتدينة اللي تعرف ربنا، اللي لا يمكن انها تنكر ولا تبعد عن جوزها وتسمع كلام جوزها والطاعة. راح في طريق ولا عيب ولا حرام انها تتجوز يا زميلي، مش عيب ولا وانت تفرح لما تلاقيها تتجوز واحد بيحب عيالك وهيبقى حنين على عيالك. السلام عليكم. بص يا سويسي، انت طلعت اتكلمت عليا مرة واثنين وثلاثة، وانا عمري ما طلعت رديت عليك يا صاحبي. انا راجل اسكندراني ودمي حر، وممكن اللي يصلح معاك ما يصلحش معايا. انا ما زعلتش انها تتجوز، واول واحد باركت لها، ما طلعتش عيبت في ام عيالي ولا اي حاجه. انا كل اللي بتكلم فيه ان ولادي انا عوض ليهم. ما تقوليش افرح ان حد هيربي عيالك. انا ما متش يا صاحبي، انا عيالي انا اولى بيهم. وشكرا. هو اول حاجة يعني تقريبا القانون يا باشا بيقول ان تتلغي حضانة الاولاد لو الزوجة اتجوزت واحد تاني. يعني لو اتجوزت واحد تاني ام خالد، العيال يرجعوا لابوهم اللي هو ابو خالد، كده احنا خلاص بقى ارتحنا منيها. تمام يا باشا. وطبعا ده ابو خالد دول عياله، زي ما بقول لك روح الاب عياله، فانت روحك قاعدة مع شخص تاني. ام خالد اتجوزت والعيال قاعدين معاها، واللي هيربي العيال اب تاني جوز امهم، فبالتالي ابو خالد هيتنسي. فدي كارثة. هو دلوقتي عاوز يلحق اولاده. هو انت صح ايه يا سويسي بتقول؟ يعني ازاي عايز عياله يبقوا قاعدين مع واحد تاني بيربيهم، وامهم اللي هي اتطلقت من ابوهم عشان هو فقير؟ ازاي الست دي نثق فيها ومن جوازها من الجوازة التانية بتاعتها معاها اكيد هتتجوز واحد مربرب كمان. فلا، لازم العيال يتربوا مع ابوهم، ما ينفعش الكلام ده، ما ينفعش العيال يربيهم واحد غريب يعني. وهو ده اللي بتعمله دلوقتي، بترسم عليهم خالد. حتى العيال اتغيرت في الفيديوهات، خالد وريان في الفيديوهات لما ظهروا مع ابوهم مش طايقينه، بدأت ترسم من الكره وتعلمهم انهم يكرهوا ابوهم. فبيحضروا يعني عشان خاطر الجوازة التانية، عشان العيال تحب جوز امهم الجديد. اي والله العظيم، شوف الفلوس خلت المرة خربت بيتها بايدها يا بيي. واكيد ليا نصر انا واهلي في الشخص، كنا قاصدين القرار، يعني خلاص احنا قاصدين القرار، وربنا اراد ان احنا ننفصل. خدت القرار يعني انت خدت قرار عدل، ما قرار مسود، قرار اسود يا بوي عليك يا ام خالد. ربراوي ربربك والله العظيم. انت يا ام خالد ما يشوف العدل من وشك ابدا، احنا ما نشوف العدل من وشك ابدا. بعد السنه اللي هي اللي عدت فيها المشاكل، وعدى سنه على انفصالي، يبقى اصبح كده في سنتين. والاولاد كده كده هيعيشوا معايا وهيفضلوا معايا. اللي انا في حياتي شخص راجل جدا، جدع جدا، حابب الاولاد والاولاد بتحبه. يعني الحمد لله، اللهم لك الحمد.
وزي يعني قلتها قبل كده ولا تاني، انا برضو كبيره كفايه، واكيد ليا نظره انا واهلي في الشخص اللي داخل علينا ده. والله العظيم واثق 1000000% ان ده هيكون درس جديد ليها، واثق ان ده هيكون عقاب ربنا ليها، بانها باعت جوزها عشان اختنت ومسكت فلوس وخربت البيت وبتكره العيال في ابوهم وبتحببهم في جوزها الجديد. حاسس ان ده هيكون عقاب ربنا لي. والله اكتر وقت هكون شمتان فيكي يوم ما تحصل لك مصيبه وتحصل لك كارثه مع جوزك الجديد ده. ايه والله العظيم انت يا باي منك، انت يا بوي طلعتي قروبه قوي وسوسه. الشخص ده كويس مش كويس، فاحنا الحمد لله اللهم لك الحمد. انا مش هقول غير ان هو عوض ربنا ليا بجد، انا والاولاد عوض ربنا ليا. ف صدقيني انا بقالي سنتين، وانا عايز اقول لك انا كمان كنت منفصله من شهرين واعلنت بعد شهرين. يعني دي في بقى سنتين ان انا كنت منفصله من شهرين واعلنت بعد شهرين. بس والله انا استخرت ربنا اكتر من مره وعلى يد اهلي كل حاجه. استخرت فيها؟ يا ريتك استخرت في حاجه صبيه، يا ريت الاستخاره دي ما كنتش استخرتيها انت، استخرتك جايه في خراب انت حاجه. واهلي برضو اكيد بيبقى يعني اكيد اهلي ليهم نظره، ده رقم واحد. رقم اتنين، مش كل الرجاله مش كويسه، يعني صوابعك مش زي بعضها في كل حاجه عامه، في كل حاجه في لا كل الرجاله كويسه، انت اللي عفشه، انت اللي عفشه وانت سبب خراب البيت، انت اللي خربت بيتك، انت اللي عفشه. مخاد لمي نفسك ما انا تجيبي رسالة الرجاله كلها ليه انت؟ اجيلك مطرح ما تكوني قاعده ورب العزه ارفعك رافع، اقلبك لعب عليك، لسانك الطويل ما يطولش على الرجاله كلها. مش كل الرجاله يبقى وحش، وكل الرجاله حلو، كل الرجاله حلوه، كل حاجه وحشه فيكم انتوا الستات بس كده. هتلاقي الحاجات الحلوه وهتلاقي الحاجات الوحشه. جايباها من مول مصر، كنت في القاهره وكان عندي اعلان اللهم صل على النبي. دخلت انت تعمل اعلانات؟ اعلانات انت اللي تعمليها، اعلانات اللي تلميها. لمي الفوطه دي، لمي عقاب الستاره ده اللي انت لفاه على راسك زي الطرحه، وروحي لمي العيال ونامي. شعر خالد بخبر خطوبتك وزواجك، صور لنا ردة فعله. هصور لكم طبعا ردة فعله. عايز اقول لكم ان هو والله قسما بالله وبحق الصباح الجديد اللي احنا صابحينه ده، خالد مبسوط للموضوع اكتر مني، وعمال كل شويه البس بدله ولا البس طقم عادي، طب هتنزلي تشتري لي. اكتر واحده حلفانات كذب في الدنيا، اكتر واحده ما تتصدقش في الدنيا، اكتر واحده حلفت بصباح ربنا لما الصبح ده بعدين مش هيطلع لنا تاني من ورا الست دي. وحياته صباح ربنا يا شيخ، يا بوي من الحريم يا بوي. امتى؟ طب يلا، طب بسرعه. حاسه بجد ان هو يعني بصوا الحماس مليون. شعر خالد الحماس مليون، ده النكبه مليون. النكبه دي جايه بنكبه، دي مش حماس، دي نكبه. شوف امك هيبقى تعمل من الواد صغير ما فهمش. الواد لو كبر يا ابوي هيعرف ان دي امه بتاع جرارة مشاكل ومرات جايبه مصايب وراها. اخواتي عايز اقول كلمتين. الحزن دايما بيكون في القلب قبل اي حاجه. والله يعلم الله اني حزين جدا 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 على حاجه واحده، ممكن حضراتكم مش واخدين بالكم منها بس انا هوضحها لحضراتكم. انا حزنت جدا لما شفت خالد زعلان، وانا مش عارف هو زعلان ليه. يعني انا نفسي اعرف هو زعلان ليه. عمال اقول له وانت في حاجه مضايقاك حبيبي؟ انت مالك؟ في خالد مش عمره ما كان كده معايا، دايما بيكون مبسوط والضحكه ماليه وشه. طب نفسك في اجيبه لك يا حبيب قلبي؟ طيب انت في ايه؟ مش عارف ايه، فاهمين قصدي؟ هو زعلان يا ابو خالد لان امه تربيه الحريم بدات تظهر عليه، تربيه المرأة. امه بدات تكرهه فيك، بدات تقول له ابوك ده وحش، ابوك ده بعد منه، ابوك. فعشان كده بقول لك الحق اولادك من امهم. لازم تتصرف بمحكمه
المحكمة ما جابتلكش عيالك وخد عيالك بالعافية، بس عيالك لازم تحافظ عليهم وتاخدهم في حضنك. وما ينفعش تربية الأولاد أبدا مع الستات، لأن أصلا تربية الستات غلط. يعني دايما لو جيت بصيت للبنت اللي مربيها أمها هتلاقيها بنت ماشية غلط، بنت مش كويسة، بنت سمعتها مش كويسة، بنت ممكن تعمل أي حاجة في نفسها عشان الفلوس، بنت بتلبس أي لبس، بنت بتسهر في أماكن مش كويسة، بنت بتشرب، بنت بتسكر، بنت بتدخن، بنت. نفس الكلام الولد هتلاقيه بعيل خايب، لبسه مش كويس، مش مراعي لمذاكرته، لشغله، لدنيته، بيشرب، بيسكر، بيدخل سجن. فتربية الحريم معروفين، حتى لو جيت بصيت فيها البت دي تربية مرة، دي تربية الحريم. دي الواد لو بصيت فيه لا ده تربية راجل. فلازم الأولاد أكبر غلط في المحاكم إن الأولاد يتربوا مع أمهم. دي يعني زي كأنك إن أنت بتحكم إن أنت تبوظ الأولاد دول، تخلي الأولاد دول يطلعوا عيال فاسدة. دايما العيال تتربى مع راجل، تطلع تربية رجالة مش تربية حريم. فعلا خالد صور فيديو مع أبوه اللي هو أبو خالد، وكان خالد ده كان متغير جدا وكان حزين وزعلان، كأن أمه فعلا قالت له قالت له بعد معنا أبوك، اكرهه، ما تقعدش معاه. لأن الكلام زي ما بقول لكم، الكلام اللي قالته من شوية ده كله كذب كذاب. أم خالد قلت له قال رن عليه عشان تخرج الأولاد تفسحهم، اسأل على أولادك، حببهم فيك أكتر، كل الكلام ده كذب. روح قلبي العيش روح قلبي لو اشحت كده مش عايزه غيرك، اصيله وجدعه وبيت راجل ويعني حاجات كتير. محظوظه ان ربنا والله العظيم يعني حنين طيب ابن ناس متربي بيفهم في الاصول، يعني الجدعنه الرجوله. طب وانتوا عمالين تشكروا في بعض ودي دي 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 دي. طب وخالد ده القاعد اللي عامل قاعد زي العنقجي وسطيكم، مش تقولوا له كلمه حلوه؟ اي حاجه حلوه قولها له كده. يا اخرتي يا واطي، دي اخرتي، دي اخرتي، ده دار الجميل. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل في الظالم والمفتري، واللي مسك الفلوس في نمرض، واللي مسك الفلوس في فرعا، واللي مسك. هي والله العظيم صح. دي احسن كلمه قالها ابو خالد من ساعه ما والله العظيم اللي مسك الفلوس اتجمرت واتعفرت جنتها الفلوس. والله عارف دي لو كانت جعانه لكانت شابطت في ابو خالد شاب. يا ابوي ده من نفسي امسك ام خالد كده، نفسي امسك ام خالد كده برقبتها واعمل لها كده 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 واروح ادفها من الشباك زي ام وجري كده. مسك الفلوس هيدوس على الناس المره الجايه ويتغر. اللي بيتغر ده بقى حاجه تانية. ليه بقى؟ عشان هي تحب قوي الشوف واللقطات والحوارات. احلى حاجه ان انتوا حملتوا الحوارات دي كلها على السوشيال ميديا، خلتونا نثبت لكم ان الستات وحشين. شفت ام خالد هي اللي طلبت الطلاق من جوزها، قال عشان مش بيصرف على البيت. طب ما انت كنت قاعده في البيت من قبل ما يصرف عليه هو، لما كنت متجوزه جديد، من قبل ما تعمل التيك توك وتمسك الفلوس والمصاريف امرها سهل. يعني خلاص انا ست، انا مش هصرف على البيت، والمفروض كل حاجه والمشاركه تقسموا فلوس البيت مع بعض. فهو مش بيصرف على البيت، خلاص ممكن تسيب البيت وتقعد عند اهلك من غير طلاق. ليه تطلب الطلاق؟ اقعد في البيت قول له انا مش هصرف على البيت، اصرف انت بقى، روح اشحت، روح استلف، روح خد لك قرض، انت الراجل. لكن ليه تطلب الطلاق؟ وخليت الراجل يذللك ويجي يعتذرلك ويسامحك ويبوس على راسك ويردك تاني. ليه؟ بعد ما رحت عند بيت اهلك وبرضه صممت ان انت تتطلقي ورجعت تاني لبيت اهلك وما رضيتيش ترجعي في المره التانيه. يا باي عليك جرايم انت، اخ منك يا بوي. انت عايشه لوحدك ليه؟ فين جوزك؟ يا جماعه هو بيسافر. انا بسافر يا جماعه بالشهر والشهرين. فبيسافر مصر، احنا اصلا من اسكندريه، بيسافر مصر شغل وكده، فاغلبيه الوقت ما بيبقاش معانا، فعشان كده اللي بتقول لك مش بيشتغل ومش بيصرف على البيت. الراجل بيتغرب وبيطلع عينيه بالشهر وبالشهرين في القاهره وهم مسكنهم في اسكندريه، ويروح يشتغل في القاهره بالشهر والشهرين، يتغرب ويجي يقعد له اسبوع مثلا ولا 10 ايام مع مرته ويرجع تاني. اللي بتقول لك مش بيشتغل. انتوا بتشوفوني لوحدي. انت ما بتشتغلش، اقسم بالله وحياة عيالي ومصحف ربنا. هات المصحف، هات المصحف اللي طالع يكذب عليهم وبيقول لهم انا بشتغل. قولوا له انت بتشتغل ايه يا ستي؟ هو بيشتغل ما بيشتغلش، انت مالك؟ انت مالك؟
انت مش ليه ان هو يوكلك ويشربك ويعيشك خلاص هو يا ستي خلاص هو مش معاه فلوس، سيب البيت وطفش واقعد عند اهلك، ده ما بيصرفش عليه وخليكي قاعده في بيت اهلك من غير طلاق. ازاي راجل ما بيشتغلش ازاي؟ المشكله ان الحريم دي بتاعت اسكندريه ماشيه بدماغها، بيسيبوا البت تروح وتطلب الطلاق وتتجوز وتتعرف على ده وتقول له تعالى تقدم لي وتروح بمزاجها وشغال، سايبينهم بعقولهم وبمزاجهم وبمخهم. يعني ايه واحد ما بيشتغلش يا باشا، مش بيديها مصروف تروح تشتكيه في المحكمه يدوها المحكمه مصاريفها، لكن تطلب الطلاق تخرب البيت وتكري العيال فيه، يا بوي مصيبه طلعت انتي. بعد ما اتشهرت قوي وابتدت تبقى معاها فلوس كتير، جابت شقه ومش عارف ايه، بقى في مشاكل بقى، وابتدت تطلع تتكلم تقول اصل عايزني انا اللي اصرف في البيت وانا اللي اقوم بالبيت، وانا طب قبل ما انت تقومي بالبيت ما انت كنت قاعده في البيت. ايه والله العظيم صح، ظهرت المشاكل في وقت ما اتشهرت عملت الفلوس. طب هو دلوقتي عايزك تصرفي على البيت، ما تصرفيش عليه انت وسيبيه هو على كده، هو بيته يخرب من غير طلاق ليه؟ ما كنتش بتشتغلي. انا اللي لفت نظري ايوه صح دي كلها ان هي لما طلعت في بودكاست بتقول انها هتتجوز، ربنا بعت لي العوض والسند ليا ولاولادي بعد ما اتشهرت. السند ليك انتي، لاولادك ابوهم يا ست انتي. ايوه صح. هو ما لما انت دلوقتي لما بتقولي هو ما بيشتغلش، ما انت كنت قاعده معاه في البيت لما كنت لسه قبل ما تتشهري على التيك توك وتعمل فلوس التيك توك. شفتوا حتى الدين حذرنا من النساء، قال لك اغلب اهل النار من النساء. ليه؟ لانهم بينكروا العشير. يعني ايه بينكروا العشير؟ يعني انت تعاشر البنت دي تتجوزها، تجيب لها وتجيب لها وتجيب لها، وفي حاجه واحده بس ما تجيب لهاش تروح تقول لك ده انا يا اخي عمري ما شفت منك حاجه جبتها لي، ولا مره طلبت منك حاجه جبتها لي. يا ريت ده انت جرفتني، يا ريتني كنت اخدت فلان ولا اخدتك، انا عايز اتطلق، انا عاوز اروح عند اهلي. هي دي الستات، الدين حذرنا منيهم. عرفت لو انا مش عايز اتجوز، اي حد هيجيب لي سيره الجواز انا مش هتجوز. عاوزني اتجوز اديني فلوس، او انا يعني وتلاقي البنت كاتبه على صفحتها قال لا انا ما اتجوزش الا من بلدي، على اساس اني جاي لك عروض من بره يعني. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.